Hi، كيفكن؟ أنا حابة بس هيك أسأل سؤال لقيمين عنا على الأمن، حماية الناس، حماية الأبرياء، على الحريات الإنسانية، مش الحريات اللي بتحرض على القتل، قتل الأبرياء. يا ترى عنا مين بيحاسب على اللي بيحرضوا على القتل، قصف الأبرياء المدنيين؟ مثلا هون بأوروبا الدولة عم تحاسبهم، عم يتاخد منهم الجنسية، عم يتعاقبوا، عم يترحلوا لأنهم يعتبروا إرهابيين. لأنه كل حدا بيحرض على القتل لأي طائفة، لأي جنسية، لأي إنسان، بيكون إرهابي متطرف، وهيدا خطر على أي أمن بأي بلد. فبتمنى من الدولة تحاسب هالمتطرفين اللي عم بيحرضوا على القتل عنا، بس لمين بدنا نقول؟ ما بعرف. يا رب تبقوا كلكم بخير، الله يبعد عنا وعنكم كل شر يا رب. على الدولة أن تتحمل مسؤوليتها تجاه هالخونة المتطرفين اللي أنا بسميهم إرهاب بكل معنى الكلمة، محرضين على القتل، ويجب معاقبتهم. لازم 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 يتحاسبوا. أوروبا عم تحاسبهم، ولو ما بتحاسبهم عنا الدولة.